في خطوة تاريخية تعزز من العلاقات الثنائية بين المغرب وإسبانيا، أعلنت عدة وسائل إعلامية مغربية غير رسمية عن تسريب معلومات تتعلق بترسيم الحدود البحرية بين البلدين وحصول اتفاق تاريخي يهدف إلى تنظيم الاستغلال البحري والحفاظ على الثروات الطبيعية الموجودة في المنطقة، مع التركيز على حماية جبل تروبيك الغني بالمعادن الثمينة والذي يعتبر أهم مصدر للمعادن في العالم. مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. تأتي تفاصيل ترسيم الحدود البحرية بين البلدين بعد سنوات من المفاوضات المكثفة بين الرباط ومدريد، حيث تم التوصل إلى صيغة تضمن حقوق كلا البلدين في استغلال الموارد البحرية بشكل عادل ومستدام. وقد شملت المفاوضات تحديد النقاط الحدودية البحرية بين البلدين، مما يساهم في تقليل النزاعات المستقبلية وتعزيز التعاون الاقتصادي والبيئي. ولكن إلى الآن يتم التأجيل للإعلان الرسمي عن هذا الاتفاق لعدة أسباب يطول شرحها. وبناء عليه، ما هي أهمية ترسيم الحدود البحرية بين المغرب وإسبانيا؟ وكيف سيتم استغلال ثروات جبل تروبيك؟ وكيف تعتبر الثروة المعدنية في هذا الجبل أكبر اكتشاف معدني في العالم وليس في المملكة المغربية فقط؟ ومتى سيبدأ استغلال هذه الثروة؟ ولماذا سيصبح المغرب محط أنظار كبار الشركات الكبرى في العالم قريبا؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أنا حمد القروي، برنامجكم كالعادة عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتصلكم حلقاتنا أولا بأول. ونعود لموضوع حلقتنا. فعلى الرغم أن إسبانيا تعتبر الشريك التجاري الرئيسي للمغرب وتجمعها ملفات مشتركة منها قضايا الهجرة ومكافحة التطرف، إلا أن تقارير إعلامية تتحدث بطريقة متواترة عن معركة التسابق الحاصلة بين الدولتين بسبب جبل تروبيك أو تروبيكو في الإسبانيا الممتد تحت مياه المحيط الأطلسي، والذي يحوي ثروات ضخمة واحتياطات هائلة من المعادن والغاز والثروات الطبيعية. فهذا الجبل البركاني الخامد موجود على عمق 1000 متر، وكان نشطا قبل 119 مليون عاما قبالة السواحل الجنوبية للمملكة المغربية، ويبعد عن جزيرة إل هيرو أصغر جزيرة من جزر الكناري التابعة لإسبانيا بنحو 500 كيلومتر. وأكدت الدراسات أن تروبيك غني بالمعادن المهمة، إذ يحتوي، ركزوا معي، على 10% من الاحتياطي العالمي من التيلوريوم المستعمل في صناعة ألواح الطاقة الشمسية وأشباه الموصلات، إلى جانب الكوبالت المستخدم في صناعة السيارات والصناعات العسكرية الحساسة. ويعود تكوين جبل تروبيك للعصر الطباشيري، ويحوي تركز معادن أكثر ب50,000 مرة من أي موقع أرضي آخر. وتشكل الجبل كما تشكلت جزر الكناري نتيجة سلسلة من العمليات البركانية التي حدثت منذ ملايين السنين. بالتالي ما يجب أن نعلمه أن هذه الجبال تحتوي على تركيز معادن أكثر ب50,000 مرة من أي موقع أرضي آخر، وتتحدث التقديرات الأولية عن مخزون أكثر من 10% من الاحتياطي العالمي من التيلوريوم، وأكثر من 54 مرة مما تمتلكه كل دول العالم من الكوبالت الذي يستعمل الآن بشكل أساسي في صناعة البطاريات الكهربائية. كما أن المعادن النادرة مثل الكوبالت والنيكل والليثيوم تستخدم بشكل واسع في الصناعات التكنولوجية الحديثة، ما يجعلها ذات أهمية استراتيجية عالية. ولهذا لاقى الاتفاق الأخير بين مدريد والرباط ردود فعل محلية ودولية إيجابية وترحيبا واسعا من قبل الأوساط السياسية والاقتصادية في البلدين، حيث أكدت السلطات المغربية أن هذا الترسيخ القانوني للحدود البحرية يعزز من سيادة المملكة على مواردها الطبيعية، ويفتح آفاقا جديدة للتعاون مع إسبانيا في مجالات متعددة
منها الصيد البحري والتنقيب عن المعادن وفق وسائل إعلام مغربية. بينما في وسائل الإعلام الإسبانية دائما نجد أخبار تتعلق بالمفاوضات مع المغرب، ولم يتم بعد التوصل إلى حل يرضي إسبانيا. وبالتالي رغم ما يتم تناقله في وسائل إعلام مغربية والتي تؤكد أن الحكومة الإسبانية عبرت عن رضاها بهذا الاتفاق، مشيرة إلى أنه يمثل خطوة إيجابية نحو تعزيز العلاقات الثنائية وتطوير الشراكة الاقتصادية بين البلدين. ولمعرفة الحقيقة يجب أن نفهم طبيعة النزاع الحدودي بين إسبانيا والمملكة المغربية. ففي يناير من عام 2020 صادق مجلس النواب المغربي بالإجماع على مشروع قانون يحددان المساحات البحرية للمغرب، وتبسط بموجبها المملكة ولايتها القانونية على السواحل الممتدة من السعيدية شرقا مرورا بطنجة شمالا إلى الكويرة الواقعة جنوب الصحراء. من جانبها لم تتأخر مدريد في الاعتراض على الخطوة المغربية، إذ قالت وزيرة الخارجية الإسبانية آنذاك أرنيت شالايا خلال زيارتها الرباط في يناير 2020 أن ترسيم الحدود البحرية يجب أن يتم في إطار اتفاق ثنائي وفي احترام لقواعد ومعايير الأمم المتحدة حول قانون البحار. وطرحت مدريد إشكاليتين اثنتين تتعلق الأولى بتداخل الحدود المطروحة في القانون المغربي مع مياه جزر الكناري الإسبانية على الساحل الأطلسي، والثانية بوضعية المساحات البحرية التي توجد قبالة الصحراء. ومن أبرز النقاط الخلاف بين البلدين أن المغرب دعا كذلك إلى اعتماد مبدأ خط الإنصاف كمبدأ مرجعي لترسيم الحدود عوضا عن مبدأ خط الوسط الذي كان معمولا به في السابق. وقالت الرباط إن قانون الحدود البحرية الذي تبنته في عام 2020 سيمكن من إرساء خطوة للأمام بهدف تحديد المجالات البحرية بما فيها المنطقة الاقتصادية والجرف القاري. أما مدريد فعمدت إلى تبني مبدأ الخط الوسط الذي يقسم المساحات البحرية بين السواحل المغربية وجزر الكناري في المحيط الأطلسي إلى نصفين متساويين انطلاقا من خط الأساس، مبررة ذلك بغياب اتفاق بين البلدين، وهو ما يجعل من خط الوسط مبدأ يطابق القانون الدولي للبحار بحسب قولها. وبالإضافة إلى ذلك عدم وجود مساحة كافية تسمح بترسيم المياه الاقتصادية الخالصة لكلا الطرفين، بل وتقدمت مدريد عام 2014 بطلب رسمي إلى الأمم المتحدة لتوسيع الجرف القاري لجزر الكناري غربا بمقدار 350 ميلا بحريا. وأنا لا أظن أنه سيكون هنالك مشكلة بين البلدين رغم بعض الاختلاف في وجهات النظر، لأن إسبانيا ترغب بترسيم الحدود وفقا لخط الوسط كما جاء في المادة 15 من اتفاق قانون البحار لعام 1982، ولكن المادة نفسها تشير إلى أن هذه المقتضيات لا تنطبق بوجود سند تاريخي أو ظروف خاصة، ويصطدم الموقف الإسباني بعائق قانوني آخر وفق مراقبي، وقد ينسف بالتالي مطالب مدريد في توسيع حدودها البحرية، كما أن جزر الكناري هي إقليم إسباني وليست دولة أرخبيلية. وبالتالي فإن مقتضيات اتفاق الأمم المتحدة خصوصا من المواد 46 إلى 54 المتعلقة بالدول الأرخبيلية لا تنطبق عليها، وهذا ما يعطي الأفضلية للمغرب. ورغم مطالبة أوساط سياسية داخل جزر الكناري نفسها على رأسها القوميون بمنح الجزر الصفة القانونية وتوسيع سلطتها لتشمل تعيين حدودها البحرية مع المغرب، إلا أن هذا المطلب لم ينجح في تحقيق توافق لدى الطبقة السياسية هنالك. وفي مايو 2022 صوت البرلمان المحلي ضد مقترح بهذا الشأن تقدم به النائب عن التجمع القومي نافاري كونتيرو ب36 صوتا من الحزب الاشتراكي والحزب الشعبي مقابل 47 صوتا من القوميين وحزب بوديموس، كما أن القانون البحري يمنح نظريا الأفضلية للمغرب باعتبار سواحله البحرية الممتدة مقارنة مع سواحل جزر الكناري، وهو ما أشار إليه وزير الخارجية المغربي في سنة 2020
وبشكل ضمني في إحدى تصريحاته التي نقلتها وكالة إيفي الإسبانية عندما قال أنه لا يمكن تطبيق مبدأ خط الوسط في حالة وجود حدود ب 750 كيلومتر أمام أخرى ب 10 كيلومتر فقط. وترى أوساط سياسية إسبانية أن إعلان الرباط توسيع مجال الولاية القانونية البحرية لما وراء الرأس الأيوبي، أي انطلاقا من مدينة طرفاية وحتى الحدود الموريتانية، يعد إجراء قانونيا داخليا الهدف منه تعزيز سيادة المغرب على صحرائه المتنازع عليها والتي هي صحراء مغربية. كما يعتبر أن أي اتفاق مستقبلي بين الرباط ومدريد بشأن المياه الساحلية للصحراء يلزم البلدين فقط ما دام لم يتم التوصل إلى اتفاق ينهي ملف الصحراء على صعيد الأمم المتحدة. وبالإضافة إلى المغرب وإسبانيا، تطالب البرتغال بدورها بمنطقة اقتصادية خالصة للجزر المتوحشة كما يطلق عليها، التي تتبع أرخبيل ماديرا بالمحيط الأطلسي وتقع غرب جزر الكناري، وهو الأمر الذي يزيد المشهد تعقيدا، خصوصا أن مدريد لا تعترف بسيادة لشبونة على هذه الجزر التي شكلت منذ ضمتها البرتغال في عام 1938 نقطة خلاف حادة بين البلدين. بالتالي يبدو أن نقاط الخلاف بين البلدين قد تؤخر الوصول إلى حل من الأساس، كما أن حساسية مخرجات هذا القرار قد تكون دون المأمول بالنسبة للشعب الإسباني. لهذا يتم تأجيل الإعلان عن هذا الاتفاق، والذي بنسبة كبيرة سيكون في صالح المغرب. وبالرغم من التحديات الموجودة لترسيم هذه الحدود، هنالك العديد من الفرص الإيجابية التي يحظى بها هذا الاتفاق في حال حدوثه، إلا أن هنالك تحديات تتعلق بكيفية إدارة واستغلال هذه الموارد بطريقة مستدامة تراعي الحفاظ على البيئة البحرية، ويتطلب الأمر تعاونا وثيقا بين الجانبين لضمان تطبيق المعايير البيئية الدولية وتطوير التكنولوجيا اللازمة لاستغلال المعادن دون الإضرار بالبيئة. كما أن استغلال المغرب لثروات هذا الجبل النفيس سيكون له انعكاسات اقتصادية جد إيجابية على مستويين، يتجلى أولهما في قدرة المغرب على تصدير هذه المعادن النادرة والتحكمه في السوق الداخلية، مما سيوفر عائدات مالية قوية للبلاد تمكنها من تطوير صناعات المستقبل والدفع نحو تطوير مخططاتها الصناعية، إضافة إلى جلب استثمارات جديدة أجنبية متعلقة بهذا النوع من الصناعات المستقبلية، وخلق شروط التحول الصناعي وتوفير فرص الشغل وتطوير البنية التحتية الصناعية المتمركزة حول الصناعات المستقبلية وعالية الدقة. وسوف يعطي المملكة قوة إضافية وورقة ضغط على أهم الدول في العالم. كيف هذا؟ فالصين تسيطر على قرابة 60% من إنتاج المعادن الأرضية النادرة في العالم، وفقا لأحدث تقرير صدر عن معهد بيكر للدراسات السياسية العامة في جامعة تريس الأمريكية. ويخص المعهد في تقريره سلسلة من المعادن الأرضية النادرة، أبرزها الليثيوم والكوبالت والنيكل والجرافيت والمنغنيز وعناصر أرضية أخرى ضرورية في الصناعات الحديثة. ومع توسع العالم في استخدام الألواح الشمسية والتوربينات الهوائية والسيارات الكهربائية للوصول إلى الحياد الكربوني بحلول 2050، تتصاعد أهمية المعادن النادرة التي لا يمكن الاستغناء عنها في مثل هذه الصناعات. وتعتمد الولايات المتحدة على المعادن النادرة المنتجة في الصين بنحو 80%، كما أن مشكلة الاتحاد الأوروبي أكبر، حيث يستورد 98% من احتياجاته من الصين، وفق ما جاء في تقرير للمفوضية الأوروبية في سبتمبر أيلول من عام 2020. يعني أمريكا وأوروبا في حالة تبعية كاملة تقريبا للصين، ودخول المغرب في إنتاج هذه المعادن سيجعلها تفقد الصين أهم أوراق ضغطها أمام الغرب إذا أرادت ذلك. كما يمكن للمغرب التنسيق مع الصين نفسها لتنظيم هذا السوق وفق مصالح الدولتين، وفي كلتا الحالتين المغرب سيكون أكبر فائز
خاصة بعد سلسلة العقوبات الأمريكية على الصين وروسيا ورفع الأداءات الجمركية على المنتجات الصينية خاصة السيارات الكهربائية. وبمناسبة السيارات الكهربائية، فمخزون جبل تروبيك من التيلوريوم المقدر بنحو 10% من الاحتياط العالمي، والذي يستعمل بشكل أساسي في تصنيع رقاقات أشباه الموصلات التي تدور عليها الآن حرب تكنولوجية. وهذا الاحتياطي كذلك يكفي لصناعة 270 مليون سيارة كهربائية. يعني لو ينتج المغرب سنويا مليون سيارة كهربائية سيحتاج 270 سنة لينضب هذا الجبل. وهذا أحد أسباب استقبال المغرب استثمارات ضخمة من الصين لبناء مصنع عملاق لإنتاج بطاريات السيارات الكهربائية بقيمة تتجاوز 6.5 مليار دولار. وأعلنت الصين مؤخرا كذلك عن استثمارات لا تقل أهمية في المغرب لبناء مصنع عملاق لأشباه الموصلات. ونظرا لأهمية هذا الجبل، قام الاتحاد الأوروبي بتصنيفه كمحمية استراتيجية، بالإضافة إلى 7 جبال أخرى وهي أقرب إلى المجال البري المغربي منه إلى جزر الكناري التي تحت السيادة الإسبانية. مع العلم العديد من المغاربة لا يعترفون بإسبانية الجزر، ويقولون أن هذه الجزر اسمها الجزر الخالدات وليست جزر الكناري، وهي تابعة للمملكة المغربية تاريخيا. وعلاوة على ذلك، أعاد إعلان الشركة البريطانية أوروبا أويل غاز في أبريل 2022 اكتشافا نفطيا يقدر بمليار برميل في سواحل مدينة أكادير الجدل داخل إسبانيا بشأن نشاط التنقيب عن النفط والغاز قرب سواحل جزر الكناري. كما عبرت إسبانيا عن قلقها إزاء السياسة التي تبنتها الرباط بشأن هذا الملف، إذ قال رئيس الحكومة المحلية لجزر الكناري إنخيل توريس تعليقا على هذا الاكتشاف أن حكومة الكناري ترفض بشكل قاطع أي تنقيب عن النفط في مياهها، وتدعو إلى احترام الأمن البيئي في المنطقة. وخلال 10 سنوات الأخيرة وقعت مجموعة من الشركات الدولية اتفاقات مع المكتب الوطني للهيدروكربورات بهدف إجراء دراسات تنقيب في سواحل المحيط الأطلسي، كما هو الشأن مع شركة إيني الإيطالية التي حصلت عام 2018 على ترخيص يمنحها إمكانية الاستكشاف في سواحل طرفايا. وأعلنت شركة نيو ميد إنرجي الإسرائيلية نهاية 2022 توقيع اتفاق مع السلطات المغربية للتنقيب عن الغاز الطبيعي ببوجدر في منطقة الصحراء. كما وقعت شركة راتيو بتروليوم الإسرائيلية كذلك المتخصصة بالتنقيب في أكتوبر 2021 اتفاقا حصلت بموجبه على ترخيص حصري للدراسات والتنقيب عن النفط والغاز في كتلة أتلانتيكا الداخلة. وبالإضافة إلى كل ما سبق ذكره، فالاتفاقات التي تم توقيعها خلال القمة الإسبانية المغربية الأخيرة مكنت من رسم أفق إيجابي للعلاقات بين البلدين. فمن ضمن النقاط 16 التي تضمنها البيان المشترك المغربي الإسباني في سنة 2022 كان هنالك إشارة لإعادة إحياء مجموعة العمل المغربية الإسبانية المعنية بالحدود البحرية على الواجهة الأطلسية. ولم تجتمع هذه اللجنة منذ 15 عاما، وتم إطلاقها في عام 2001، وعقدت أولى اجتماعاتها في سنة 2005 في فترة كانت تعيش فيها العلاقات بين الرباط ومدريد أفضل مراحلها. وتضم المجموعة فرق عمل من البلدين تهم ترسيم الحدود والصيد البحري والبنية التحتية والأمن، إضافة إلى النقل والمواصلات. وقامت إسبانيا في عام 2014 بترسيم منطقتها الاقتصادية الخالصة شمال غربي المتوسط، لكنها تفادت القيام بنفس الأمر مع حدودها مع المغرب. وهذا دليل على الحذر الذي تتعامل به مدريد مع هذا الملف، وفق ما ذكره الباحث المهدي باسط من مركز الأبحاث الفرنسي زوماد. في الأخير يعتبر ترسيم الحدود البحرية بين المغرب وإسبانيا وحماية جبل تروبيك خطوة استراتيجية لتعزيز السيادة الوطنية على الموارد الطبيعية ودعم الاقتصاد الوطني. كما يعكس التقارب الأخير وإعادة اللجنة المشتركة لترسيم الحدود دليلا على عمق العلاقات الثنائية والتزام البلدين بتعزيز التعاون المشترك بما يخدم مصالحهما ويضمن التنمية المستدامة للمنطقة. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. اشتركوا الآن في القناة
وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس وأحد على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت الرباط. كان معكم حمد القروي، برنامجكم عرب شو.